ولا شك أن الدعوة إلى الله بمفهومها عند عامة الناس أنها دعوة الغير إلى سبيل الله، إلى دين الله، إلى شرع الله، ولكنها في الواقع أعم من ذلك. الدعوة إلى الله دعوة النفس أولا، ثم دعوة الغير ثانيا. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: ابدأ بنفسك، ابدأ بنفسك. ويقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. ودعوة النفس إلى الله أن يكبح الإنسان جماح نفسه عن الهوى والإرادات السيئة، وأن يكون ملزما لها بالقيام بشريعة الله تطوعا في النوافل وإيجابا في الواجبات، لأن الإنسان مأمور بإصلاح نفسه أولا، وإذا لم تصلح نفسه لم يكن مصلحا للغير. ومن ثم نرى كثيرا من الناس يقتدون بفعل الإنسان الداعي إلى الله أكثر مما يقتدون بقوله، لأنهم يعلمون أنه إذا فعل شيئا فإنما فعله عن اقتناع وعن إيمان وعن ثقة بما هو عليه، بخلاف من يدعو بلا عمل فإنهم يشكون في صدقه وفي صحة ما دعا إليه. إن دعوة النفس إلى سبيل الله عز وجل أن يقدم الإنسان ما يحبه الله على ما يحبه هو بنفسه، فيقدم طاعة الله على معصيته، ويقدم ما أحب الله على ما كرهه الله، ويقدم ما هو أشد حبا لله مما هو دون ذلك.